جت عليا فترة كنت متأكد إن الجماعة هواة المراسلة بتوع المجلات القديمة هم أسعد ناس في مصر، ناس بسيطة أكتر حاجة ممكن تسعدهم إن البسطجي يخبط على باب البيت. يا ترى الناس دي فين دلوقتي؟ ويا ترى لسه مبسوطين؟ ولا التكشيرة عرفت طريقهم زي كل الناس اللي ماشية قدامي دي؟ أنا النهاردة هحكي لكم حكاية جوابات السعادة. من ساعة الناس مهجرت الورقة والقلم ووهبت نفسها للكيبورد وفي حاجة اتطفت في مشاعرهم، أنا قررت أنورها تاني، قررت كمان أكسر في التكشيرة دي على قد ما أقدر. عزيزي المواطن، صباح الفل. انت ما تعرفنيش، انا بس ببعت لك الجواب ده علشان لو مكتئب او متضايق افكرك ان السعادة موجودة تحت رجليك، بس انت اللي مش واخد بالك. السعادة موجودة لما تفتح الراديو بالصدفة وتلاقي الاغنية اللي بتحبها لسه في اولها. لما تقف عند عربية الفول بالظبط في اللحظة اللي بيوصل فيها العيش الطازة. لما تبقى مستعجل يفوتك الأتوبيس فتلاقي توصيلة أحلى من الأتوبيس. لما تقدر تصلح حنفية البيت أو الأباجورة البايظة من غير صنايعي. لما تطلع الهدوم الصيفي وتلاقي في جيب القميص 10 جنيه منسية. تفتح تلفزيون بالصدفة فتلاقي قدامك يونس شلبي في العيال كبرت. جمايز لما تتقابل يا عيني يا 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 جاموتي. السعادة موجودة في طفل ما تعرفهوش يبصلك فجأة ويضحك لك. لما اللعيب اللي بتحبه يرجع له مستواه ويجيب جول. الله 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 عليك يا ابو تريكة. السعادة موجودة لما تخطف لك ساعة نوم العصر فتصحى تلاقي الصداع راح. في كوباية شاي بالنعناع ما طلبتهاش تلاقيها قدامك فجأة مظبوطة وفي ميعادها. لما تفكر في الاقساط اللي خلصتها مش الاقساط اللي لسه عليك. لما تلاقي قعدة الأكل مفيش حد من الحبايب غايب عنها. لما تكتشف إنك كنت صح لما سبتها كلها على الله، وإنك كنت صح لما صدقت قلبي. أتمنى إن الجواب ده يفرق معاك في بداية يومك فتنزل الشارع بتضحك. احنا ما نعرفش بعض بس احتمال اعرفك لو اتقابلنا صدفة. هعرفك ازاي؟ من ابتسامتك طبعا. يومك جميل. قررت ابعت الجواب ده لاكبر عدد ممكن من الناس، بس في الاول لازم ابعتها لاكتر ناس بتعرف قيمة الجوابات. بس يا ترى لسه موجودين في العناوين القديمة؟ اذهبي بسلام إلى أصدقاء الماضي، أما الآن فقد جاء وقت الحاضر. اوعى تغمض عينيك تقف بعيد وحيد، حاجات كتير حواليك بتناديك. ارسم ولون وشوش الناس، شغل مزيكا تخيل غني بإحساس. سيب نفسك لو حتى يوم لو كل الناس هيقولوا عليك مجنون. نفسك لو حتى يوم ولو كل الناس هيقولوا عليك مجنون. عيش للناس اضحك ما بضحكة يا ما تشيل كتير، وكتير مجانين في الخير ساعدوا كل العايشين. لو بكرة تساعد تاني مش بعيد، بعده هتصحى تلاقي كل الدنيا عيد.